السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح نسولف أو نحكي عن درس يخص موضوع الأنيميشن ببرنامج 3D ماكس اللي هو الإكسبريشن كنترولر. إكسبريشن كنترولر يعني متحكم الحركة اللي يعتمد بجعل معادلة رياضية أو حد معادلة رياضية أو أي في التعبير رياضي يكون هو المتحكم بوحدة من معايير الحركة في برنامج 3D ماكس. يعني شنو؟ يعني مثلا نقول هذا الكيبوت اليوتا كيبوت المعروف مكانه من خلال هاي القيم الإكس والواي. مثلا إذا ناخذ احنا مثال الحركة الموفمنت يعني موف والزت، هذني قيم ثابتة، قيمته 12 هذا ما متغيرة مع الزمن. خلينا نصفره ونقول يابا نحط له انيميشن المعتاد بالكي فريمز، فهو من قيمة الفريم 0 إلى فريم 100 راح يتحرك بمحور الإكس مثلا فد نقول 100 وحدة، 100 ملي أو 100 وحدة. نلاحظ راح تصير حركة خطية بالموضوع. هذا المتغير قيمته ثابتة حاطينها يعني مع الزمن تغير فصار فد شي خطي. مرة ثانية أريد فد نمط من الحركة يكون أعقد ويفيدنا ببعض الحالات الخاصة بالأنيميشن مثل موضوعنا اليوم اللي هو إطار السيارة. شو راح نسوي؟ حركة إطار سيارة دوران صحيح مع كأنما عنده احتكاك مع الأرض ويمشي على مسار ويغير اتجاهه ويحافظ على الدوران الصحيح. عادة اللي يشتغل بهالموضوع مثلا يستخدم سلندر نسوي بيها في الإطار شوية موديلينج، ننطيه في قيمة أرقام دقيقة نقول 20 الراديوس و10 زين 18 36 تنفذ اسمه الناس حلو. خلنا نحط الإطار شوي. مركز دورانه صار بالجانب، ما أريد أجيب السنتر أوف ذا أوبجكت. إلا conveyor to the body نقينا نسوي ننتقل للماتيريال delete. نحط إطار بشكل سريع، ما أريد أخذ في التفاصيل هواي. مع الشيفت والاسكيب رجعنا نحط بشكل شعاعي. صار 3 محاور نبدأ بس محورين. نقول يلا هذا حذرنا كافي. نعطي هذا الشكل بعض التفاصيل جمالية. نوجه قيمة اسمها سويفت لوب وش بيه شغل يطلع. ممكن نفرد انحناءات وهي الشيفت. نطلع شكل إطار منتفخ أو يعني بشكل معقول. نحتاج لنا تفاصيل أكثر. وصلنا داخل الكود شكل إطار قارب على الاكتمال تقريبا. ندخل بعض التفاصيل يعني مو مشكلة.
صار مثلا فد 4 فيرتيسز من ذني هي واللي وراهن. نريد ناخذ الشكل الشعاعي 7-1-1-3 صار الرابع 400 هي 4 خلينا 4 براغم ما يخالف. ممكن شنطة في المقدار اوكي convert to face shrink بتجيبولي يعطيني شكل مربع. هذا الشكل مربع نعطي extrude 10 هوان نضيف المقدار قليل مثل 1.5 ونقول 1. صارت استبدال مربعة. يعني أخذ وقت الموديلنج من عندنا برينج نعطي شنفة. صار في عندنا مشكلة بالرينج ما أعرف ليش هذا الجزء ظهر عنده اتصال حسب تسلسل الفيرتيسز بي. صار في هذا الشيء الشنفة راح اشتغل بس على هذه الأجزاء هاي من كلش عالية. مجرد نريد نعطي شكل يعني شكل من فوق لا كافي التفاصيل بعد ما نحتاج تفاصيل أكثر. بس على مود نحدد شكل الدوران قلنا على رينج كونك خليه في 5 أجزاء وحتى أقل 3. اللوب روتيت نعطي في الدوران قريب من هون. بس أنا مشكلة تضاريس الإطار نقول له convert to face نعطي بفضل باي بوليجون نصفر القيم نرجع نعطي قيم بسيطة. الأوت لاين حيصير في الشي قريب 2.5 خارج نعطي في البروز معقول مو كل شوات 3 كان صار أكبر من حجم المفروض قل. هسه شنو نلاحظ اكو بخطوط سموثينج جروب ما مضبوطة الكلير اول اوتو سموث لاحظ شكل الاطار معقول يعني زين ما لا بأس فيه. المهم احنا بس نريد نفحص موضوع الانيميشن. عادة هذا الإطار واحد يقول يا بنيجي نسوي له روتيشن بالطريقة هاي نقول له أوكي صحيح هذا ممكن يكون روتيشن لكنه في اتجاه محاور ملائمة وهي محور نقطة الأصل شوف موازاته. زين إذا واحد يقول فرنا شوية هسه راح يصير عندنا خلل يجي رأي يقول يا بنا نستخدم اللوكال لكن هاي طريقة يدوية يعني كل ما نفر نحركه هذا يعتبر مو ريجنج يعني انيميشن معقد ومتعب. الريجنج يسهل عملية الانيميشن. فينفرض مثلا قلت واحد وايرنج مثلا يفرض العلاقة ما بين الواير باراميتر اربط البوزيشن والروتيشن سوا يعني من احرك الاطار بهالاتجاه راح يصير فيه دوران. هذا كلام صحيح لكنه مو دائما صحيح لأنه راح يقرأ الإكس وحده أو الواي وحده لكن بحالات مثل هاي نرجع على الفيو بحالة مثل هاي راح يفترض بشكل خاطئ مو صحيح مو دقيق يكون.
فنحتاج إلى مسألة أدق، فنستخدم شنو؟ نستخدم الإكسبريشن كنترولر. إكسبريشن كنترولر راح نجربه على هذا الكيبورد. أروح لقائمة موشن، الساين كنترولر، نجد أنه كل جسم بالماكس موجود به بوزيشن، روتيشن، وسكيل. بالنسبة للمعايير ترانزليشن مالته أو الانيميشن مال التحريك، يعني المكان والدوران والحجم. مثلا نربط البوزيشن قيمة الزت بقيمة رياضية حتى نفهم موضوع الاكسبريشن. فنقول يابا الساين كنترولر راح تطلع عندنا نقول فلوت اكسبريشن. فلوت اكسبريشن راح تظهر عندنا هاي القائمة. هاي القائمة هنا نفرض بها المتغيرات، شلون واحد بالرياضة يقول سين وصاد وعين، يعني بالانجليزي اكس واي زي، ويربطها اما بقيمة بالماكس او بقيمة ثابتة وهكذا، انه بيبدي يكون على اساس هاي المتغيرات قيمة رياضية تكون هي الناتج مال هاي المعادلة الرياضية، هو القيمة مالت المعيار اللي استخدمه. مثلا بحالاتنا شنو؟ الزت، يعني الكيبورد حاليا احنا جايين نمشي هسه بهالاتجاه، هسه فقط قابليته ما يتحرك. ليش؟ لان يقرأ صفر، اكسبريشن صفر. اذا قلنا مثلا 10 نقول له evaluate ارتفع. اذا قلنا مثلا 50 نقول له evaluate صعد. اذا قلنا minus 50 ناقص 50 evaluate راح ينزل بالطريقة هذا. خلينا له ثابت، بس احنا نريد نحكي رياضيات بشكل ادق. يعني شوف هسه نقول evaluate، فنيجي نقول مثلا يابا القيمة مالته تصير كابيتال اكس. طبعا الكابيتال ما تأثر. نقول له سكيلر وفيكتور، نقول له لا سكيلر معناه قيمة واحدة، فيكتور معناه 3 قيم اكس واي زد كأنما، او اللون الار جي بي نستخدم للفيكتور. بس بهالحالة احنا بس معيار واحد ماخذين، يعني ما ماخذين البوزيشن كله، ماخذين بس الزت بوزيشن. فنقول له سكيلر، فنقول له كرييت، صار الاكسس راح يقول لنا assign to constant لو assign to controller. اذا assign to constant نعطيه قيمة مثل ما قلنا، كأن نقول مثلا 30 ونقول له اوكي، نقول له evaluate. ما كتبنا هنا، نجي نقول له يابا قيمته تساوي الاكس كابيتال اكس صعد. اذا قلنا اكس في 4 نقول له evaluate، صار قد صار 30 في 4، يعني إذا صار 30 60 60 و60 120. نتأكد نشوف نلاحظ أنه قد قيمته 120 ملم. معناه شنو؟ صار ناس جاي نحكي رياضيات، معادلة رياضية جاي تتحكم بالقيمة، ناتج هاي المعادلة يتحكم بالقيمة x في 4، والإكس قد قلنا فرضناها 30. هذا فيما يخص الكونستانت. إذا نربطها بمتغير، فمثلا نجيب لنا بوكس، هذا بوكس، والبوكس إلى ارتفاع هايت، هذا الهايت نسوي له انيميشن. في زمن 0 نخليه قيمته 0، وفي زمن 100 نخلي القيمة مالته مثلا 50. لاحظ خلال التحرك من 0 إلى 100 صار 50. هذا يعتبر متغير. نيجي الإكس نقول له assign to controller، مو مساح قلنا له value اللي هي 30 constant معناه ثابت، يعني رقم صحيح، رقم معرف من 3 4 50 هكذا. هسه الكنترولر لا، قيمة متغيرة مع الزمن، اللي هي نيجي هنا تفتح عندنا نافذة يقول لك يا الجسم مالك تاخذه، أقول له أخذ البوكس، والبوكس أريد الأوبجكت مو ترانسفورم ماله مثلا، أو أريد الهايت مالته، وقل له أوكي، وقل له evaluate. نلاحظ أنه الكيبورد مالنا ارتفع كلش هواي. ليش؟ لأن احنا أصلا ضاربينه في 4. فالرجعة ويا الزمن نقول له animation، جاي نلاحظ أنه قيمة ارتفاع الهايت مال البوكس الكيبورد يصعد بقدها 4 مرات. ليش؟ مضروب في 4 وهكذا. إذا قلنا في ناقص 4 شوف شو يصير، راح تصير حركة عكسية. طبعا هاي من الخصائص الحلوة ببرنامج الماكس الاكسبريشنز، فد شي يعني تقدر واحد ايش ما يكون متطور بالرياضيات يقدر يطلع فد انيميشن عجيب ولطيف جدا بالموضوع هذا. شوفوا هذا الانيميشن. او اذا نقول لا قيمته فقط الاكس نفسه، نقول evaluate يعيد احتساب
العملية راح يصعد بها نفس المقدار. وطبعا نقدر نسوي فد أنيميشن متدرج متحرك وما إلى ذلك، لما نضرب القيمة في فد شيء أو نرفعها إلى فد أس أو معادلة وهكذا. يعني مثلا تحط معادلة دائرة راح يتحرك بشكل دائرة، تحط أو قيمة القيمة بالمعادلة الدائرة راح تكون هي اللي متحكمة بالارتفاع الزت. نرجع هسه لموضوعنا اللي هو الإطار وشلون راح نحركه بشكل انسيابي وصحيح ويدور بشكل حقيقي. يعني عجلة السيارة بالماكس شلون راح تصير. هاي الشغلة راح نحتاج نسوي معادلة متكونة من 3 أطراف، اللي هو نص قطر الإطار، طول المسار اللي تتحركه، والنسبة المئوية من وجود الإطار على المسار هذا. يعني شنو هسه نجي نسوي، نروح السبلاين نسوي له فد خط، هذا خط حتى تكون حركة واقعية ولطيفة. عادة نسويها شنو، نسوي سموث بالطريقة هاي. هذا عندنا مسار. هسه عندنا متغيرات 3 نحتاجهم. أول شيء نخلي الإطار نريده يتحرك على المسار ويتوجه باتجاه المسار، ونريده كذلك يدور. فهاي العملية مال وضعه على المسار وتحريكه مع المسار وتوجهه تكون من خلال الانيميشن كونسترين، متسلسلات أو المتعلقات الحركية. اللي الكونسترين معناه تعلق حركة جسم بجسم آخر، نقول له باث كونسترين. فعلقنا حركة البوزيشن مال هذا الإطار بمن بجسم آخر اللي هو السبلاين اللي قاعد يقفز بالأساس مال. هسه حركناه عليه، بقت عندنا شغله شو موضوع التوجيه، شلون نخلي الإطار يتوجه ويدور معنا، شلون الستيرنج مالت السيارة. بقى عندنا خيار ما يسمونه فولو معناه اتباع أو اتباع. فمعنى انطانا الجزء من الحركة قدرنا نكمل إنه الإطار يتحرك على طول المسار والإطار يتجه باتجاه حركة المسار. بقى عندنا موضوع الدوران، ونريده بيفة واقعية اللي هو موضوعنا اليوم، موضوع الإكسبريشن راح نستخدمه بيه. إنه شلون راح نخلي هذا الإطار يتحرك ومن ضمن حركته يدور كأنما يحتك بالأرض بشكل صحيح. فأول شيء نسوي إنه نرفع السبلاين بمقدار 15، احنا قلنا 30 لو 20 10 30. الراديوس 20 هو أصلا صح، نص القطر 20. هسه إذا نشوفه بالليفت لاحظوا نقطتين أمام ماسلة زين. هسه رفعناه نقدر نشتغل بشكل جيد حتى نبين الشغل بشكل ألطف وأوضح. نسوي فت بلين يكون هو المكان اللي راح يصير عليه المسار. هسه أريد الإطار يتحرك على المسار ويدور. نيجي هسه إلى 3 متغيرات عندنا. أول شيء نص القطر مال الإطار، نروح على قائمة Utilities، نروح على Measure، راح يقول لنا أنه طوله تقريبا القطر ماله 40 وكسر. 40 وكسر معناها نص قطره 20. إحنا شوي بنسوي إكسترود للتضاريس مالت الإطار شوية تغير، بس ما مو فد قيمة كبيرة، هاي نعتبرها 20. القيمة الثانية اللي هي السبلاين ايش قد طوله، كذلك من نفس المكان الشيبس راح يعطيك الطول مالها، طول رغم انحناء راح يقيس طولها اللي هو 952 ملم .094. هذا الطول راح نستخدمه، وراح نستخدم قائمة موشن قيمة اسمها along path percentage along path بالنسبة للمئوية. شوف هاي قيمة متغيرة مع الزمن. هسه لاحظها سوي انيميشن، هاي قيمة متغيرة مع الزمن. هاي راح نستخدمها بالمعادلة مالتنا. معادلتنا نقدر نقول إن هي نكتبها كتابة حتى تصير واضحة. راح تكون نقول طول المسار في النسبة المئوية للحركة على نصف
قطر الإطار. هاي المعادلة مالتنا. طبعا الموضوع صار رياضيات ويابيس، بس نتيجة حلوة إن شاء الله. نجي للأنيميشن، قائمة موشن، نروح على الروتيشن محور الواي، يعني في حالتنا هسه منو يشتغل؟ محور الواي هو اللي يشتغل يفر الإطار حول المحور اللي متوقع. نروح نقول assign controller float expression. هسه طلعت عندنا القائمة، بس القائمة هو زاويته ايش قد، عشان أكفد انحناء بالموضوع صاير صفر وكسر وما إلى ذلك. المهم نجي هسه نبني معادلتنا. فأول شيء نثبت الثوابت المتغيرات أو متغيرات المعادلة. أول شيء نص القطر الراديوس نرمز له R كابيتال R، نقول له create، واللي هو كان قيمته 20 ثابت، احنا مثبتين إطار ثابت ما يتغير. إذا غيرنا الإطار لازم نغير هاي القيمة. القيمة الثانية اللي نسويها كذلك هي طول المسار اللي نرمز له L length، خلينا نقول نقول له create. هذا هم نضيف مقدار، نروح على اليوتيليتي ونختاره، والآل نضيف المقدار اللي هو نجي نكتب هذا بدقة اللي هو اللينث 952.094. هذا طوله 952.094. لأن هذا صحيح. بقى المتغير الثالث هذا اللي هو البرسنتج، النسبة المئوية البي، ما نخليه ثابت لأن هو عبارة عن نسبة مئوية. فنقول له assign to controller ونروح للأجسام ونختار اللاين، أو لا مو اللاين، السلندر نفسه اللي هي جاي يتحرك. نروح نقول له transform position constraint path percent. نجي نرتب معادلتنا. معادلتنا راح تكون capital P C capital L، طبعا capital ما تأثر، تقسيم R. نجي نقول له evaluate، نشوف شنو اللي يصير. بدأ الإطار يدور بشكل واقعي ومضبوط كأنه ما عنده احتكاك مع الأرض. فنشوف هنا راح يتدحرج دحرجة حقيقية كأنه مع احتكاك وملامسة للأرض. هذا إطارنا جاي يدور بشكل جيد مثل ما قلنا. حتى نشوفه بشكل أجود بعد بالطريقة هاي. نبطئ الحركة، احنا مسوينها ربع الحركة، فنقول له rescale time نقول له 300 مثلا، صار أبطأ. بعد شو نسوي؟ نستخدم في الطريقة بالموضوع نضاوع الأفقي 45 يصير مثلا 77. حتى نشوف الحركة بشكل جيد. مثل ما جاي نلاحظ الإطار جاي يتحرك بشكل متدحرج وجيد، وش ما نغير بالمسار، مجرد نرجع ندخل قيمة الطول مع المسار قبل الرندر. يعني لما نسوي الحركة مع السيارة قبل الرندر نسوي هاي الفعالية، نغير الطول مع المسار بالقيمة مالته الجديدة والسيارة هتتحرك. إن شاء الله على المستقبل راح نشتغل على شغلة ثانية، إنه شلون نخلي الإطار بعد نكمل الموضوع، إنه نخليه مثلا يتحسس التضاريس يصعد وينزل عنها بشكل ديناميكي ولطيف. وشكرا لكم. والدرس نسيت أذكركم بالبداية مهدى للأخ قيصر فوتوشوب، لأن يعني عنده محاولة جيدة بموضوع الكار ريجينج، تحريك هيكل السيارة بالأنيميشن برنامج 3D ماكس. هذا الدرس مهدى إلى حتى نتكامل كعمل بالرابطة إن شاء الله، رابطة مصممين الجرافيك العراقيين. وشكرا.